السلام عليكم. اليوم غندويو على الدواء اللي كناخذوه بلا مشاوره، وهذا راه مشكل كبير في المغرب. اول حاجه خصنا نعرفوها ان هذا الدواء يمكن له يغطي على المرض الحقيقي ديالنا ويعطينا العلاج. هذا الدواء يمكن له ياثرنا على شي تحليله درناها ويقدر كاع يخرجها لنا غلطه، وإلا تخاد مع شي دوايات اخرى يمكن له يتفاعل معها ويزيد من المرض ديالنا، ولا يقدر كاع يجبد علينا مشاكل وامراض حنا ما عندنا ما نديرو بها. والخطر ديال هذا الدواء اللي كيتخاد هكايا كيتزاد عند الناس الكبار، العيالات الحاملات، الدراري الصغار، والناس اللي عندهم امراض مزمنه. وما نساوش ديما نسولوا الطبيب ولا الفارماسيان ديالنا قبل ما ناخذوا اي دواء. والمشكله ديالنا اننا ما كنقراوش ديك الورقه الصغيره اللي كتكون مع الدواء. النصيحه ضروري نقراو ديك الورقه قبل ما ناخذوه. وإلا بانت فيكم شي حاجه غير طبيعيه مورا ما خديتو داك الدواء، خاصكم بالزربه وما تعطلوش، تمشيو للمستشفيات القريبه لكم. وفي الاخر بلا نوصيكم سال الطبيب قبل المجرب. كان معكم الدكتور سي محمد علي جابري، نتلاقاو في الحلقه الجايه ان شاء الله.